هنتكلم النهاردة عن واحد من أفضل الممثلين الكوميدي مصطفى غريب، وهنعرف ليه مصطفى غريب أفضل ممثل كوميدي. تبدأ القصة بطفل اسمه مصطفى غريب من مواليد من القمح محافظة الشرقية. من هو في الحضانة كان بيمثل. تخيل حد بيمثل في مسرحيات من الحضانة. لما بيكبر وبيخش المدرسة بيهرب من حصص بس بطريقة حلال، لأنه بيدخل مسرح المدرسة وبيمثل وبيلاقي الناس حبته جدا. ولما بيكبر بيخش كلية ثروة سمكية لأنه كان حابب يطلع قبطان، بس ما قدرش يبعد عن حلمه الأساسي وكان لسه بيمثل. هو كان بيعمل مسرحية في السويس، شافه الفنان عاصم نجاتي وقال له أنت لازم تقدم في معهد فنون مسرحية. وبعد سنتين بيقدم في المعهد وبيتقبل في كل الاختبارات ودخل قسم تمثيل وإخراج. بعدها بدأ إنه ياخد الموضوع جد شوية، بيشارك في مسرحيات كتير في المعهد، وبعدها دخل ورش كتابة وبدأ يكتب وشارك الكتابة في مسلسل ملوك الجدعنة، بدأ في مسلسل الفرح فرحنا، وكتب برضه في اللوكاندا مع الفنان أشرف عبد الباقي. كل الحاجات دي كانت ناجحة، وكل ده وكان لسه مظهرش على التلفزيون لحد ما بيظهر في مسلسل أرض النفاق مع الفنان محمد هنيدي. كان دور صغير جدا، وبعدها شارك في دور أكبر في سوبر ميرو بدور ميكالي. بيشارك في مسرحية مع صاحبه في المعهد باسم دراما الشحاتين، وبياخد جايزة كبيرة عن دوره في المسرحية. بعدها بيشارك في مسلسل قوت القلوب. بعدها بيشارك مع الفنان عادل إمام في مسلسل فالنتينو. في 2021 بيشارك في مسلسل موسى مع الفنان محمد رمضان، كان عامل دور تراجيدي جدا. وفي ناس عرفته من المسلسل ده، كان أخو محمد رمضان في المسلسل. وشارك في مسلسل راجعين هوا مع الفنان خالد النبوي. بعدها شارك مع أحمد عز في مسرحية هادي فالنتين. بعدها بيشارك في مسرحية حتى لا يطير الدكان مع أكرم حسني. في سنة 2022 مصطفى بقى نجم معروف جدا، ده لأنه بيشارك في مسلسل الكبير أو الجزء السادس من بدور العتر. وحرفيا دي كانت رجعة قوية للمسلسل، وفي ناس حبت الدور جدا. في ناس بعد 4 أو 5 حلقات حسيته كرنج. في 2023 بيشارك في أعمال كتير زي أولاد عابد وشجرة دادي بدور حسام، وشارك في فيلم وش في وش وفيلم رهبة مع الفنان أحمد الفيشاوي، وشارك في المطاريد والعمير صفر مع الفنان أكرم حسني، وشارك في الحاج أحمد مع الفنان شيكو. بالمناسبة في حلقة عن الثلاثي شيكو وهشام ماجد وأحمد فهمي، هتعرفوا فيها ليه الثلاثي اتفصل. عايزينها بأسرع وقت اكتبولي في التعليقات. غير إنه بيشارك في الجزء السابع من الكبير. وفي 2024 بيشارك في مسلسل أشغال شقة مع هشام ماجد بدور عربي، والناس حبته جدا وأنا واحد من الناس حبيت الدور جدا. مصطفى أثبت للناس إنه موهوب جدا، وحرفيا كان في أي موقف لازم يقول إفيه. وبعدها بيشارك في اللعب مع العيال وبابا جه وإكس مراتي وكل الأعمال دي في نفس السنة. في 2025 بيشارك في أشغال شقة الجزء التاني، وحرفيا الجزء ده جامد جدا ومصطفى غريب أثبت نفسه أكتر. وحرفيا المسلسل من أول حلقة لآخر حلقة لازم تضحك بين كمية مصطفى مع هشام. وطبعا ما ننساش الإفيه ده، مدينة من نيجيريا. مدينة من نيجيريا، مدينة من نيجيريا. أبيجان. لا. وجدودو. وحرفيا طلع ترند على السوشيال ميديا. بعدها شارك في المستريحة. وبعدها عمل مسلسل برستيج مع الفنان محمد توتة. بعدها فيلم الشاطر مع الفنان أمين قرار اللي حقق 40 مليون جنيه إيرادات لحد دلوقتي. وفي لسه أعمال بيتحضر له زي فيلم شمس الزناتي مع الفنان محمد إمام، ومصطفى هيبقى بدور جعيدي. وبرضه هيشارك في فيلم برشامة مع هشام باجد، وانا ذات نفسي حبيت الكيميا ما بينهم جدا. نيجي لسؤال الحلقة، هل مصطفى غريب افضل ممثل كوميدي؟ الإجابة أول حاجة لأنه ما عملش غير دور واحد جد في مسلسل موسى. وهنا مش قصدي إنه ممثل كوميدي بس، هو ممثل موهوب وفعلا يقدر يعمل أي حاجة. وغير كده إن تعبيرات وشه بتضحك جدا، وأنا متأكد إنك لو شفت مسلسل أشغال شقة جدا هتعرف ليه أنا قلت مصطفى غريب أفضل ممثل كوميدي. ويا جدعان، أفضل ممثل كوميدي مش معنى باقي الممثلين الكوميدي وحشين، أقصد يعني إن في مثلا في قائمة الأفضل في الكوميديا 20، فهو واحد من الأفضل، أكيد فاهم. وأنا واحد من الناس اللي بقت مستنية أعمال مصطفى غريب الجديد، لأنه بقى بالنسبة لي علامة في الكوميديا. وبس كده، سلام.